السلام عليكم خوتي، فيديو جديدة كالعادة اللي نهضروا فيها هاد الايامات على les Jeux Olympiques، واش راهم les Algériens دايرين. واليوم زيد عليها ميدالية جديدة l'Algérie خاوتي، médaille de bronze. جامع سجاتي خاوتي جاب لنا la médaille de bronze، troisième خاوتي place في دقيقة 41 و50، 41 ثانية و50 جزء بالمئة. C'est vrai تقولوا لي كنا حابين نجيبوا la médaille d'or خاوتي، كان حاب يجيب لنا la médaille d'or، قدر الله ما شاء فعل يا خاوتي. هاو تاني دائما دائما médaille d'or، médaille d'or، médaille d'or، تولفونا على شويه، زيد اعطونا شوية برونز. ما تنساوش السيد مازالو jeune، 25 ans خاوتي، 25 سنه، مازال عنده l'avenir قدامو. كيما يقول لك ايمان خليف، les Jeux Olympiques اللي فاتت في المرتبة الخامسه، ودرك champion olympique. كيليان نمور champion olympique، ما عارف ما عندوش تولي لنا ان شاء الله. امي جامع سجاتي، سمحوا لي، ان شاء الله la prochaine fois. mais هذه نتيجة مليحه، نتيجة هايلة خاوتي لينا حنا. كان وحده، c'était tactique، c'était ما نعرفوش حنا، ما نجموش ندخلوا في التفاصيل، او عنده les entraîneurs تاعو، عنده les managers تاعو. درك نخلوه يفرح، الجزائر bien sûr تفرح، حنا les DZ نفرحوا، سكارة اللي ما يحبوناش. mais franchement هذه performance هايلة. يا خلاص بداو يولفونا تاع كل يوم عندنا médaille، هذه كل يوم médaille معايا، الله يسترنا من العين، كل يوم médaille les DZ، 1 2 3 viva l'Algérie. Voilà خاوتي، دركا واش نقول لكم، هذه الالعاب الاولمبية franchement كي نشوفوا الامكانيات، كي نشوفوا التحضير، كي نشوفوها plus ou moins deux médailles d'or، une médaille de bronze، كيما نقولوا نكونوا فرحانين. لازم نطلعوا رسالة حنا les Algériens. ان شاء الله السلطات وكل شيء، même الشعب ما هذا يميل من جهة les Jeux Olympiques. عندنا même خاوتي ما لازمش ننساو une équipe تاع الروجبي اللي نسيناها finale Coupe d'Afrique خاوتي، حاجة مليحة خاوتي. Franchement لازم نشوفوا المستقبل، لازم نشوفوا الرياضة تاعنا شوية امكانيات ونروحوا بعيد خاوتي. En tout cas deux médailles d'or pour le moment، une médaille de bronze. ان شاء الله نرحبوا بهم، نكبروا بهم للمستقبل باه يكونوا قدوة للجزائر. Franchement sincèrement جامع سجاتي دار اللي عليه، دار اللي عليه. مش عارف بالك بلونسا مع la fin، voilà غلقوا له كل شيء، mais ال finish تاعو كان هايل، طيارة خاوتي. Mais voilà ال niveau كان طالع. هذا برك les journalistes كانوا يهضروا في ال journalistes sportifs يهضروا، قال لك قليل قليل شفنا une compétition تاع 800 متر اللي فيها 4 athlètes اللي لا جراو في اقل من كما يقول لك دقيقة و42 ثانية خاوتي. قليل ما صراحش، تسمى كاين في la finale واحد هكا والباقي يلحقوا كاع، هادو كانوا تسمى متقاربين. مازال كاين خدمه، وان شاء الله خاوتي، ان شاء الله نساندوه. Ça fait plaisir كي نشوفوا le bilan كيليان نمور خاوتي. Franchement من 22 وهي مع الجزائر، صغيره، ما لازمش نحاسبوها نقولوا كانت مع فرنسا ولا كاش حاجة صغيره. الغالب كيما يقول لك كانت petite gamine، كلشي هاي تبليسات هما حبوا يحسوا لها عليها. الجزائر قعدت معاها وردتها لها خاوتي. اثنين دارت opération على les genoux تاعها خاوتي، واحد ما كان ينتظر فيها باه تنجح. الحمد لله الدولة كما يقول لك امنت بها ورحبوا بها، هاي عطاتنا médaille d'or. ايمان خليف ما نهضروش عليها خاوتي، ايمان خليف l'Algérie كاع موراها عاودي خاوتي. والبارح على بالكم، البارح راهي على بالك شكرت كاع tout le monde، ومرة غير بالليل وما يروح عند بالليل يهبني انا اللي رجعوا l'équipe nationale يا ولو كاع يا بالليل غادي، بالله العظيم بالليل خاصك شوف ما تقول لي لا هاك لا هاك. C'est vrai راك مع الترجي والترجي دولة وكل شيء، mais normalement قالت زميلي وصديقي بالليلي وتسبب متفاهم نديروها الا تشري لها كاسكيطه غوتشي، ما تقوليش كاع كاسكيطه غوتشي offerte من عند بالليلي صبت صحاب. Voilà، mais هذه جات بالخدمة خاوتي، جات بالخدمه. وما نساوش ثاني جمال سجاتي خاوتي، بالامكانيات كل شيء. ان شاء الله يدير ما خير ويفرح l'Algérie كيما déjà فرحنا، لازم نفرحوا كل شيء. Trois médailles خاوتي، c'est un gros plaisir، و plus les autres athlètes ان شاء الله نكبروا بهم. C'est franchement ça تخلينا هذه الواحد يكون كيما نقول لك fier باه يكون algérien ويشوف ال drapeau تاعو كيفاش يطلع وكل شيء. هذه هي خاوتي، sincèrement رانا فرحانين. 1 2 3 viva l'Algérie. هيا 3 médailles, dont deux en or وواحدة برونز. خاوتي، تهلاو في رواحكم ان شاء الله حتى la prochaine vidéo. واش نقول لكم، راني ما عندي شحال ما هضرتش على ال foot, alors que انا en général نهضر surtout على ال foot, mais كي يكون كيما نقول لك événement كيما هاك، ما كاين l'Algérie وما كاين ال drapeau، priorité لل drapeau و l'Algérie. و bientôt ان شاء الله نرجعوا لل foot كيما كنا بكري ونولي plus sérieux. خلاص، تاع طير في السماء وعيط وندب وكل شيء هذه. Voilà, spécial merci كيما يقول لك خاوتي، هذه يعرفوها غير اللي يتبعوا، خاوتي، غير اللي يتبعوا DJ سناك هم عارفين علاش. ما نقول لكمش، الله يزال عاوز عليه، ما نجيش نقول لكم خاوتي، والله ما نجيش. Merci, merci DJ سناك. حوسوا في تويتر، ما نزيدكمش. Merci DJ سناك. هيا السلام عليكم.